الكابتن قصي منير في تصريح: وضع الكرة العراقية صعب وبحاجة إلى عمل كبير. الكرة العراقية يعني صعب حقيقة، ما أقول لك إنه سهل. مو كون إنه أنا اليوم أدرب ما أتكلم ولما لا، وضع صعب. يعني إحنا اليوم رياضتنا تمر يحتاج كثير، يعني بما إنه اليوم إحنا بدينا الموسم الماضي اللي فات والموسم الحالي انه بدور محترفين، فاكيد يحتاج انه نرتقي بكثير من الامور، يعني من خلال انديتنا، من خلال الاتحاد على راس هرم لعبه كره القدم، وامتداد الى وصوله للمنتخبات. فيحتاج حقيقة كثير من الامور انه نهتم بها حتى يظهر فريق الدوري العراقي بأحسن ما يكون، من خلال انه الملاعب، من خلال المدربين، من خلال نوعية اللاعبين المحترفين، من ناحية تطوير اللاعبين ايضا المحليين. فكل هاي الامور يحتاج لها انه وقت، فنتمنى انه يكون هناك عمل. الوقت ممكن انه مرور الوقت راح يكون هناك شاهد اكو تطور يعني.